هالله والرايدر، نتمنى تكون بخير. مرحبا بك في فيديو جديد مع دراغون جديد كيف العاده. غبرت عليكم الدراري بزاف صراحه، غير مع الخدمه وممكن نحاول نوجد لكم شي حوايج اللي جايين ان شاء الله زوينين. المهم اليوم درت واحد الفيديو على واحد الموتور اللي يلاه بان ترونف سبيد 400. جمال الهندسة بريطانية من شركة ترونف اللي بدات في صناعة الدراجات النارية في الآونة الأخيرة، بالضبط بدات في 1902. موتورنا اللي بدا في 2024 واحد من أبرز الدراجات النارية من فئة دراجات روس، واللي كيتميز بين التصميم الكلاسيكي الحديث مودرن كلاسيك والأداء الزوين، أسعار منافسة. ولكن كيبقى لينا السؤال، واش اقتصادي ولا لا؟ واش ديال الناس اللي طوال ولا قصار في القامة؟ واش بصح كيسخن في المدينة والزحام؟ وشحال واصل الثمن ديالها الحالي في السوق المغربية؟ هادشي اللي غادي نتعرفوا عليه في هذا الفيديو ان شاء الله. الحلقة ديال اليوم مدسمة بالمعلومات، غير هو قبل ما تلبس داك الكاسك الا كنتي باغي فيديوهات كثر على المطر فمرحبا بك في رايدر دراغون. ما عليك غير دير ابوني، فعل داك الجرس، دير معاك لايك وشارك الفيديو مع صحابك اللي كيعجبهم المطر. ودابا يلاه نبداو بلا ما نطول عليكم. موتور مونوسيلندر ب4 لي سوباب دي او اتش سي ليكيد كوليد بسعة 400 سي سي، بالضبط 398.15 سنتيمتر كيوب، ب 40 هورس باور في 8000 ار بي ام و 37.5 نيوتن متر في 6500 ار بي ام من عزم الدوران، بغير 6 سبيد بفول انجكشن مع نظام رايد باي وير، بخزان وقود 13 لتر، كونسوماسيون موين 3.5 ل 4 لتر لكل 100 كيلومتر. كل ما زدتي السرعة كل ما طلع الار بي ام غادي ويتزاد الكونسوماسيون. الوزن حوالي 170 كيلوغرام حتى ل 179 كيلوغرام. الفرينات ديسك اللور القدام مع نظام اي بي اس. ارتفاع المقعد 790 ملم، متناسب لمتوسط الطول سواء القصار سواء الطوال، مزيان. بنظام تراكشن كنترول اللي قابل للتبديل، بإضاءة ليد بالكامل، بورا قدام اللور، لي سينيال، شاشة كتجمع بين عداد وشاشة رقمية LCD، إضافة لليو اس بي لشحن الأجهزة ديالك مع قفل إلكتروني. من ناحية السياقة والراحة فراه ماشي واحد الموتور اللي مريح بزاف، وفي نفس الوقت ماشي واحد الموتور اللي معدل بزاف، وكلشي كيعرف الرودستر واحد الموتور اللي جامع بين راحة وبين سبور. فراه ماشي مريح لمسافات طويلة بزاف، ماشي شي موتور اللي غادي يعذبك في السياقة ديالك. من ناحية الشكل والتصميم فراه نخليكم نتوما كيف العادة تعطوني الرأي ديالكم. السلبيات ديالو نلقاوها السخونية الزايدة، الزحام، فيه نسبة ديال الضغط عالية، وهادشي اللي كيخليه يسخن دغيا ملي يكون واقف في الزحام وسط المدينة. الفيبغاسيون في السرعات العالية، الحجم ديالها اللي شوية صغير على الناس. قطع الغيار في المغرب واخا تشوف كاين الطلع ديالها في المغرب، الا ان الموتور باقي جديد نسبيا للاسواق، سو ما غتلقاش قطع بزاف.
الثمن ديالو حوالي 5895 أورو في أوروبا، أو ما يقارب 44 ألف تقريبا 45 ألف درهم مغربية 2026. الرأي ديالي كيف سبق لي وقلت لكم تعد واحد الموتور اللي زوين اللي كيقلب على الأناقة الكلاسيكية والأداء النشيط في دقة واحدة، وهي الخيار الممتاز للمبتدئين واللي كيركبوا المدينة غير هي كيف قلنا كتسخن والفيبراسيون، كتميز بواحد الوزن اللي خفيف وسهولة في التحكم مع أسعار مناسبة ومنافسة. المهم كان فيديو خفيف زوين ظريف، كانت هذه هي اهم المعلومات على هاد دراغون. ما تنساش ديك لايك، ابوني، فعل مرة الجرس باش نزيدو نطورو من المحتوى ديالنا. شارك الفيديو مع شي صاحبك يعجبوه الماطر باش يكتشف هاد الموضوع. يلا هالبا تهلا في راسك، تهلا بالدراغون ديالك، ونشوفك في الفيديو الجاي.